السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. طلاب جامعة الملك عبد العزيز كلية العلوم، إن شاء الله يا جماعة النهاردة نحل نموذج لاختبار ماس 110. في غيره أكتر من نموذج كمان إن شاء الله بنحله مع بعض. ولو في حد ما فهمش نقطة معينة يا ريت يراسلني مباشرة. نبدأ يا جماعة. أول سؤال بيقول لي هنا if the function of x equal x minus 3 multiply x plus 6 then if x is إيه يا جماعة؟ ده اللي عندي هنا، هل هي أود فردية ولا زوجية؟ طيب يا جماعة، إمتى تكون زوجية إمتى تكون فردية؟ إذا جميع الأسس زوجية تبقى هي زوجية، لو كلها فردية فكلها فردية يبقى فيها فردية يا جماعة. طب في زوج وفردي تبقى neither even nor إيه odd. تمام كده؟ طب نشوف ده يا جماعة عاملة ازاي كده. نضرب اكس في اكس بإكس تربيع الأول، الحد الأخير سالب 3 في 6 بسالب 18. عشان أجيب الحد الأوسط أضرب طرفين مع بعض بيديني 6 إكس، الوسطين مع بعض سالب 3 إكس يا جماعة، اجمع يديني موجب 3 إكس. الأس هنا يا جماعة ده زوجي، وهنا واحد خلي بالك فردي. تمام كده؟ وطبعا في إكس أس صفر يعني زوجي. خلاص كده أصبحت إيه؟ لا زوجية ولا فردية. طب السؤال يا جماعة التاني بيقول لي هنا the graph of the function y equal واحد على إكس تربيع يا جماعة دي. طبعا عارفين الدالة المقلوب اللي عاملة إزاي. المقلوب كانت عاملة كده أصلا، المنظر ده بتكون متماثلة حول محور واي خلي بالك. لكن لما يقول لي هي دي نفسها هي واحد على إكس، لكن لو قال لي واحد على إكس تربيع، الجزء ده يا جماعة بينعكس حول محور إكس لفوق. تمام كده؟ هيصبح عامل بالمنظر ده كمان كده، ينزل عامل كده، ده زي ما هو، والجزء اللي تحت ده انعكس كده. تلاحظ من عندك متماثلة سيمتريك حول محور مين؟ حول محور واي. اختار يا جماعة هنا عندك واي اكسس. السؤال الثالث بيقول لي ذا دومان يا جماعة المجال ذا فانكشن. مجال الدالية طبعا دالة كسرية يا جماعة، دالة معلش أنا آسف جذرية. الدالة الجذرية يا جماعة اللي هي عاملة كده، رسمتها عاملة مجالها منين؟ من أول صفر إلى ما لا نهاية. خلاص كده يا شباب. طب زودت لها رقم واحد، طرح واحد، الكلام ده يا جماعة لا ده برضه يا جماعة إيه ما يأثر معانا خالص. رقم ما يأثر برضه نفس الكلام، ده يأثر بس في الإيه في فوق أو تحت. يعني مثلا واحد أو سالب فوق أو تحت، لكن هي في الأصل من صفر إلى كام؟ إلى ما لا نهاية، يبقى أكبر من أو يساوي صفر. سؤال 4 ذا رينج المجال يا جماعة المدى of the function 2 x 9. المدى طبعا دي دالة خطية يا جماعة، دي نوع إيه فانكشن خطية. الدالة الخطية يا جماعة لو حبيت ترسمها هنعمل جدول صغير لإكس والواي. حط إكس مثلا بصفر، يبقى الواي عندك بكام؟ بتسعة. طب حط الإكس مثلا بسالب 2 يا جماعة، يبقى عندك سالب 4 زائد 9 يدينا 5. ارسم كده معايا صفر وتسعة يا جماعة، ده صفر هنا مثلا وتسعة. طيب سالب 2 نعتبر سالب 2 هنا يا جماعة وخمسة، تقريبا كده برضه لما نحب نوصل الخط بالمنظر ده كده. ده الخط يا جماعة. طب عايز أجيب المجال مثلا، أسقط أعمدة من إكس. شكرا من إكس يا جماعة تسقط أعمدة عادي في أي مكان، تسقط أعمدة في أي مكان. طب لو حبيت أجيب المدى، اسقط أعمدة من واي. فوق من واي ماشية عادي، تعال طول ما أنت ماشي طول الخط لحد موجب ما لا نهاية، وتحت هنا لحد سالب ما لا نهاية. يبقى المدى يا جماعة عندك جميع الأعداد الحقيقية، وبرضه المجال جميع الأعداد الحقيقية. ده بالنسبة لمين؟ للدالة الخطية. The following curve يا جماعة اللي هو represent function دي بتكون إيه؟ هل دي دالة ولا مش دالة؟ اتفقنا قبل كده نعرف دالة ازاي يا شباب؟ إذا عندنا نعمل حاجة اسمها اختبار الخط الرأسي. الخط الرأسي كده يا جماعة، الخط الرأسي قطع في نقطة واحدة دالة، طب نقطتين زي كده ليست دالة يا جماعة، إذا دي ليست دالة. تمام؟ نعمل بس اختبار الخط الرأسي وخلاص. أحيانا يقول لك مثلا هل هي دالة 1 to 1 اللي هي كمان يعني تكون هي بس تكون لازم تكون دالة طبعا في الأصل، لازم تكون دالة بالمنظر مثلا ده يا جماعة. عندكم مثال بسيط، دالة جاية عاملة كده مثلا، هي دالة تكعيبية. إذا عملنا اختبار الخط الرأسي قطع مرة واحدة يا جماعة، هي ده. طب اختبار الخط الأفقي برضه يا جماعة مرة واحدة بس، إذا العكسية كمان دالة. يعني من الآخر هي دالة إيه؟ دالة 1 2 1 1 2 1، أو بيسموها دالة أحادية.
سؤال 6 if the function f of x equal x والجي x يعني بتساوي روت x minus 9 زين the domain. عايز مجال يا جماعة حاصل الجمع. طبعا مجال حاصل الجمع أو حاصل الضرب أو حاصل الطرح أو القسمة كمان يا جماعة هو المجال المشترك. المجال المشترك. طب دي الأولى يا جماعة، دي الأولى مجالها إيه؟ أقدر أحط مكان x أي عدد، إذا المجال دي هو r جميع الأعداد الحقيقية، خط الأعداد بالكامل. طيب الدالة التانية يا شباب جذر إكس ناقص 9 مجالها إيه يا جماعة؟ لازم ما تحت الجذر أكبر من أو يساوي صفر. يعني الإكس يا جماعة نسبة أكبر من أو يساوي صفر. هو الطرف التاني يبقى إكس أكبر من أو تساوي كام؟ 9. يعني من أول 9 مغلقة ورايح. طيب يا جماعة فين المجال المشترك؟ المشترك هو الجزء ده برضه، هو ده. يبقى الحل عندي من 9 إلى ما لا نهاية. السؤال السابع بيقول لي لو الاف اوف اكس يا جماعة بتساوي جذر اكس زائد 8 والجي اكس ب 8 اكس ناقص 12 اوجد لي اف في كام؟ جي اوف اكس. يعني يا جماعة دي نفسها بالظبط الاف تحصيل أو بيسموها كمبوزة مع إيه؟ الجي اوف اكس. خلاص هي نفسها دي التداخل يا جماعة، التداخل. يعني بخلي الجي في مجال مين؟ في مجال الاف. واضح كده؟ يعني بتساوي كام يا جماعة؟ بتساوي الاف مكان الجي أحط قيمتها اللي هي 8 إكس ناقص 12. هروح للإف يا جماعة، كل إكس فيها أخلي مكانها 8 إكس ناقص 12 أهي. يعني هتساوي جذر الإكس دي أخلي مكانها 8 إكس ناقص 12 طبعا زائد 8 هتساوي جذر 8 إكس طبعا ناقص 12 يا جماعة، دي ناقص 12 زائد 8 دي ناقص 4. هل دي موجودة؟ موجودة يا جماعة. طبعا في تبسيط أكتر من كده ولكن هي جايبها لحد كده بس. نقف لحد كده. بيقول يا جماعة لو الواي بتساوي جذر اكس سؤال 8 زين ذا انترفال الاكس يا جماعة أكبر من سالب ما لا نهاية وأقل من أو يساوي صفر of the function is a increasing. يعني increase يا جماعة increase يعني زيادة، تزداد أو دي زيادة يا جماعة. الدالة بتزداد من سالب ما لا نهاية لحد الإكس يا شباب. طيب هي أصلا دالة جذرية، الجذرية مجالها إيه؟ من صفر إلى ما لا نهاية بس فقط. الجذرية يا جماعة رسمتها إيه؟ خلي بالك المجال عندي من أول الصفر إلى ما لا نهاية، يبقى الكلام ده غلط، اختار فولس. بقول يا جماعة لو ساين إكس بتساوي 4/5 بحيث إكس محصورة في الفترة من باي على 2 لحد الباي. يعني إيه يا جماعة الكلام ده؟ يعني من الربع في الربع الكام؟ لو كنت تعمل فيها حساسيات أهيت الربع الأول التاني التالت الرابع. هنا يا جماعة باي على 2 وهنا باي، يعني في الربع التاني، في الربع الساين يا جماعة في الربع التاني. طيب عايز التان بكام؟ هعمل مثلث كده بسيط. الزاوية 6 يا جماعة هي الساين بتساوي المقابل على الوتر، يبقى المقابل عندك ب4 الوتر يا جماعة ب5. أقدر أجيب ضلع التان ولا لأ؟ من فيثاغورس طبعا الجذر التربيعي. مربع 5 ب25 مربع 4 ب16 ويطرح يدينا جذر 9 يا شباب اللي هو ب3. طب هو طالب مني التان بتساوي إيه؟ بتساوي 4/3 مقابل على مجاور. التان يا جماعة هتساوي 4/3. طيب بس موجب ولا سالب؟ قلنا يا جماعة الساين في الربع كام هنا؟ الربع التاني صح؟ الربع التاني التان موجب ولا سالبة؟ التان سالبة يا جماعة في الربع التاني، أختار سالب 4/3. فكان القاعدة الكل موجب في الربع الأول، هنا اس هنا تي هنا سي، هنا اس تي سي. اس اللي هو الساين موجبة، التاني يا جماعة موجبة في التالت، القوسين موجبة فين؟ في الرابع، والباقي كله سالب. يبقى اختار سالب 4/3. السؤال يا جماعة التالي رقم 10. السؤال يا جماعة السؤال العاشر لو عندي اف اكس بتساوي سالب 5 أس اكس زائد 4. طبعا يا جماعة دي دالة أسية. قال لي اوجد المدى يا شباب عندك. خلي بالك الدالة يا جماعة اللي هي بس 5 أس إكس بس، إزاي أرسمها أصلا دي؟ تعمل جدول صغير جدا كده، تقول له هنا الإكس وهنا الواي، ناخد أرقام سالب 1 وصفر وواحد، هرسم دالة أسية يا شباب. طيب نعوض كده بسالب 1، 5 أس سالب 1 بخمس، 5 أس صفر بواحد، 5 أس 1 ب5. نحاول نرسم هنا شباب مع بعض.
نختار مثلا كده 1 2 3 4 5. اكتب بس الأرقام عشان هحتاجها. وهنا يا جماعة طبعا ايه زي ما انت شايف كده. سالب 1 وكام يا جماعة عندك؟ سالب 1 وخمس اهي. خمس هعتبره هنا كده خمس. طيب 0 و1. النقطة دي يا جماعة طبعا موجودة في جميع الدوال الأسية اللي هي الأساسية الأم. 5 أس إكس، 4 أس إكس، 6 أس إكس، أي حاجة كله موجودة يا جماعة في نفس النقطة. اللي بعدها الواحد ومعاه 5. واحد يا جماعة طبعا هنا أهو، والخمسة فوق هنا كده. لما أجي أوصل يا شباب المنظر ده كده، هتقرب من محور إكس ما تنطبق عليه أبدا، تقرب بس ما تنطبق. يعني المدى بالنسبة لدي فين؟ كل ما هو أكبر من كام؟ 0. أكبر فقط من غير يساوي. واضح؟ طيب يا جماعة لو عملنا مثلا قال لي سالب، إيه اللي بيحصل في سالب يا جماعة؟ سالب 5 أس إكس، يحصل ريفلكس بس حول محور إيه؟ حول محور إكس بالمنظر ده يا جماعة أهو. تبقى النقطة اللي هنا عندك سالب 1 وصفر، انعكاس فقط. طب لو قال لي مثلا سالب 5 أس إكس زائد 4، يعني بتطلع لفوق 4 خطوات. 4 خطوات، يعني كده يا جماعة عد معايا مثلا. هذا خطوة 2 3 4. تبقى هنا يا جماعة، تبقى هنا وبنرسم بنفس المنظر بالظبط. طبعا دي عند مين؟ عند 3 اهي، خلي بالك عند 3. يعني بالنسبة لها الأربعة يا جماعة ده تعتبر خط إيه؟ خط تقارب أهو كده. واضح؟ يبقى المدى فين يا جماعة؟ المدى كل ما هو أقل من الأربعة من غير يساوي يا شباب. كل ما هو أقل من 4، يعني من سالب ما لا نهاية لحد الأربعة يا جماعة. طبعا مفتوح، وهنا برضه إيه؟ مفتوح. اختار سي. السؤال رقم 11 عشان تكونوا فاهمين. بيقول يا جماعة دالة اللوغاريتم اللي هو الإيه؟ أساس الطبيعي للوغاريتم اللي هو الإي. تعرف طبعا الإي بتساوي دالة رقم ثابت يا جماعة. الإي مش مذكره كامل 2.7 وأرقام تانية إلى ما لا نهاية من 1.882 تقريبا، يعني عدد ثابت من الآخر. طبعا دالة إيه؟ دالة أسية. بيقول يا جماعة ذا دومن هي المجال هو آر. المجال هو إيه؟ فعلا يا جماعة الدالة الأسية بشكل عام سواء هي إي أو أي حاجة تانية مجالها آر. أي دالة أسية مجالها إيه؟ آر. يبقى عبارة صحيحة. السؤال التاني يا جماعة بيقول إن هذا إكسبريشن 7 أس 2 على 3 ضرب 7 أس 9 على 4 يا جماعة. طبعا أساس ده أساس ده أساس يساوي بعض. أعمل إيه في الأسس؟ أجمع الأسس. يعني هتساوي 7 أس كام يا شباب؟ 2 على 3. هجمع الأول أسمع الأسس ده زائد 3 على 4. لما أحب أجمع صح أوحد المقامات يبقى تحت 12. اقسم 12 على 3 فعلا كام؟ فالأربعة في 2 ب8. 12 قسمة 4 3 في 3 ب9 يا شباب. يعني هتساوي 17 على 12. طبعا ده الأس، أقوله هنا ده يساوي 7 أس 17 على 12. جمعت الأسس بس يا شباب. زي ما أقول لك مثلا كده بالظبط، إكس أس 2 ضرب إكس أس 5 هتقول لي بتساوي إكس أس 7. أجمع الأسس. تمام كده. السؤال رقم 13. طبعا دي رسمة يا جماعة ده الإيه؟ الأسية اللي رسمناها حالا دلوقتي. ده الأسية. بقول لي ده يا جماعة يعتبر ده اللي represent the function إيه؟ هل هي دالة رباعية ولا تربيعية ولا أسية يا جماعة ولا لوغاريتمية؟ طبعا ده اللي إيه؟ ده اللي أسية. اختار سي. ده اللي أسية. سؤال يا جماعة 14. ذا دومن دالة يا جماعة اللي هي الراشنال نمبر، راشنال فانكشن معلش، دالة كسرية. مجالها يا جماعة دالة كسرية جميع الأعداد الحقيقية إلا اللي يخلي المقام بصفر. إيه اللي يخلي المقام بصفر يا جماعة؟ لو إكس بتساوي كام عندك؟ لو إكس بتساوي 1 تبقى 1 ناقص 1 بصفر، صح؟ يبقى جميع الأعداد ما عدا الواحد. طيب ذا نيو جراف يا جماعة اللي هي الدالة المتحولة الجديدة of the function gx that shifted to the right 5 unit. يعني عندي إزاحة 5 خطوات يمين. بيحصل إيه يا جماعة؟ أما يقول لك 5 خطوات يمين يبقى داخل أقواس، يبقى الإكس أو دالة إكس يعني عكس الإشارة يا جماعة ناقص 5. لكن لو قال لي مثلا لأعلى يبقى بره الدالة نفسها جي إكس نفسها زائد 5. لأعلى لأسفل تبقى سالب يا جماعة هنا. يعني الإزاحة الأفقية بمعنى أصح بتبقى عكس الإشارة. تمام. قال لك هنا يمين اختار ناقص سالب. سؤال 16. the following function that represent 1 to 1. قلنا يا جماعة قلتها في أول الحصة
ال1 to 1 يا جماعة اللي هي ايه 1 to 1 اللي تكون دالة والعكسية لها كمان دالة. تمام كده؟ يعني أي دالة يا جماعة زوجية مستحيل تكون ايه تكون عكسها دالة. هديك مثال بسيط، مثلا ناخد مثلا نقول يا جماعة ده اكس تربيع. ايه في رسمة الاكس تربيع يا جماعة؟ اكس تربيع عاملة كده. لما اجي اجيب الدالة العكسية يا شباب بعمل لها انعكاس حول محور اسمه واي بتساوي اكس. ده يا جماعة اللي هو صفر وصفر وواحد وواحد اتنين واتنين وهكذا سالب واحد سالب واحد. ده يا جماعة اسمه واي بتساوي اكس. اعمل كده الانعكاس حول ده يا جماعة، هتلاقي الجزء ده جاي لك كده والجزء التاني جاي كده بالمنظر ده يا جماعة. طيب هل دي دالة يا شباب؟ هل دالة؟ لو عملنا لها اختبار الخط الرأسي هتقطع عندك في نقطتين ليست دالة. وهكذا يا جماعة أي دالة إيه؟ أي دالة زوجية. إنما الفردية عندك زي التكعيبية مثلا، التكعيبية يا جماعة اللي هي عاملة كده اعمل لها اختبار الخط الرأسي دالة، اختبار الخط الأفقي برضه يا جماعة دالة. واضح؟ يبقى هي 1 to 1 ليه؟ لأن هي دالة والعكسية ليها كمان دالة. اختار الدالة إيه؟ بص 5. سؤال 17 بيقول لي لو الدالة يا جماعة عند 2 بتساوي سالب 11 فالعكسية عند سالب 11 بتساوي سالب 2. طبعا ده غلط، لأن هي شباب عندك إيه؟ لو اف 2 بتساوي سالب 11 يبقى الاف في سالب 11 هتساوي 2. ليه يا جماعة؟ قلنا مجال العكسي مجال الدالة اللي هو هنا مثلا هنا 2 من مجالها أهو هو نفسه مدى التانية يا جماعة، مدى العكسية. واضح؟ والعكس بالعكس. يبقى اف في سالب 11 بتساوي المفروض كام؟ موجب 2. يبقى عبارة عن خطأ. طب the function x cubic plus 1 يا جماعة دي تكعيبية من اسمها كيوبيك. خلاص أهي كيوبيك. لكن طبعا إيه هي الكونستانت؟ دالة ثابتة يا جماعة. بيقول لك مثلا كده f of x بتساوي 2. دالة ثابتة بتبقى عاملة كده عند رقم 2 برسم خط إيه أفقي. طب الكوادرات يا جماعة اللي هي الدالة إيه؟ التربيع اللي رسمناها من شوية. عاملة كده يا جماعة إكس تربيع عاملة كده. ده الأم. اللينر اللي هي خطية عبارة عن خط مستقيم. لينر دالة خطية. يبقى الحل عندك كيوب. سؤال 19 يا جماعة بيقول لي the exact value of sin minus 1 واحد بتساوي كام؟ طبعا لو انت عايز حاسبة بتجيبها الحاسبة، بس أنا أفضل تحل بالفهم أحسن من حاسبة، إن اللي صنع الحاسبة هو الإنسان يا شباب. يا جماعة هنا لما يجي لك يا جماعة رقم واحد ده بالذات أو صفر نرسم دايرة الواحدة. دايرة الواحدة يا جماعة النقطة هنا عبارة عن كام؟ واحد وصفر. هنا صفر وواحد. هنا سالب واحد وصفر. طبعا يا جماعة دي صفر وسالب واحد. الأولى يا جماعة كوزين والتانية ساين. يعني مثلا دي يا جماعة دي عبارة عن كوزين 180 أو الباي، وهنا ساين الباي يا جماعة. طب دي كوزين 90 دي الساين يا جماعة الباي، وده ساين الباي يا جماعة، وده ساين الكام الباي. طب إيه هي الدالة اللي ساينها بيدينا واحد؟ الباي على 2. الباي على 2 معلش. دي باي على 2 باي، 3 باي على 2 2 باي. يبقى اختار يا شباب 90 درجة. إذا حبيت تعملها بالحاسبة براحتك، لكن أنا أفضل أن تكون فاهم أحسن. طيب يا جماعة بيقول لي هنا إيه؟ سؤال 20 the range of the function of x equal cosine minus 1x. عايز يا جماعة مدى الدالة دي يا جماعة، مدى ده ليه؟ الكوزين. طبعا إحنا عارفين مش عايز أشرح الموضوع من أوله، هديك بس فكرة بسيطة. دالة يا جماعة الكوزين نفسها كيف رسمتها؟ طبعا عندك المدى بالنسبة لها من سالب واحد للواحد، وعارفين إن كوزين صفر بواحد. رسمة يا جماعة عاملة كده، عاملة تقريبا بالمنظر ده كده. تمام. طبعا ده اللي إيه؟ ليست 1 to 1. تمام كده. ولكن طبعا دي هنا يا جماعة دي باي على 2، وهنا كده الباي. هنا كده يا جماعة الباي. واضح؟ نفس الشيء هنا سالب باي على 2، وهنا كده يا جماعة كام الباي. طيب يا جماعة العلماء عشان يخلوها دالة أحادية عملوا إيه؟ أخدوا منها جزء بسيط بس اللي هو من هنا كده من أول صفر من لحد هنا كده لحد ده يا جماعة، بس لحد. يبقى عندك المدى عندك أصبح من كام لكام؟ من صفر إلى كام؟ إلى باي. تمام كده يا جماعة. المدى عندك طبعا من سالب واحد لواحد. المجال قصدي معلش من صفر إلى باي. ده مجال مين؟
مجال الكوزاين هو نفسه مدى العكسية. مدى العكسية عندك من صفر إلى إيه؟ إلى باي. طبعا السالب باي على 2 باي على 2 يا جماعة دي مدى لمين؟ للساين ماينس 1. واضح؟ السؤال اللي بعد بيقول لي ذا دومان المجال يا شباب الدالة في اكس بتساوي ساين ماينس 1 اكس ناقص 3 يا شباب. اتفقنا قلنا العكسية يا جماعة دي العكسية بتبقى عاملة ازاي؟ بتبقى جاية بالعكس يا شباب. طبعا الدالة الساين نفسها عاملة كده، الساين عندك ساين صفر بصفر جاية عاملة كده يا جماعة. طبعا من سالب باي على 2 لباي على 2 ماشي يا شباب. وهنا من سالب واحد من واحد لحد كام؟ سالب واحد لواحد. ده يا شباب هو المجال نفسه، هو ده المجال، ده اللي هي الأصلية. لما تقلب العكس هنا سالب واحد وهنا الواحد، خلي بالك تقلب العكس. وهنا طبعا من سالب باي على 2 هنا معلش باي على 2 وهنا سالب باي على 2. يبقى مجال الدالة هو نفسه مدى الدالة اللي هي العكسية. يعني خلاصة الكلام الإكس ناقص 3 دي أكبر من أو تساوي سالب واحد وأقل من أو تساوي الواحد. طب أنا عايز الإكس بس يا شباب، اجمع على جميع الأطراف، أقول له زائد 3 زائد 3 زائد 3. أما أجمع هنا يا جماعة تبقى دي 2 وهنا إكس وهنا 4. يعني الإكس أكبر من أو تساوي 2 وأقل من أو تساوي 4. ده اللي يا جماعة مغلقة من الطرفين. الحاجة إن شاء الله نشرحها بالتفصيل بإذن الله كل حاجة لوحدها. قول لي هنا يا شباب رقم 22 the inverse of the function. عايز بقى العكسية يا شباب، العكسية. واداني هنا شرط خلي بالك، قال لك إكس أكبر من أو تساوي كام؟ الصفر. لما أحب أجيب العكسية يا جماعة طبعا دي اف اكس نفسها واي، انا بعكسها اخلي دي هي اكس ودي هي واي يا جماعه واحاول اجيب واي لحالها. طيب اودي واحد الطرف التاني، يعني الواي تربيع هتساوي اكس ناقص واحد. طب اجيب جذر الواي يا شباب، طبعا الجذر الطرفين يبقى الواي بس هتساوي لازم اقول طبعا ايه موجب وسالب جذر اكس ناقص واحد. بس خلي بالك هو قال لك هنا شرط مهم اهو، شايف ده اكس اكبر من او يساوي كام؟ الصفر. اخد الموجب بس، اخد الموجب فقط اللي هي رقم ايه؟ سي. طبعا واي يا جماعه هي نفسها في الاخر اللي اف ماينس 1 اوف اكس العكسيه. واللي يا جماعه زي سيبريشن اللوغاريتمات، لوغاريتم ربع للاساس 2 بيساوي كام يا شباب؟ نبسطها هي نفسها بتساوي لوج الأربعة في المقام خليها في البسط تبقى 4 أس سالب واحد الأساس 2. هي نفسها يا جماعة لوج أساس 2 الأربعة فخليها 2 أس 2 الكل أس سالب واحد. يعني لوج أساس 2 2 أس سالب 2 يا جماعة، أضرب الأسس في بعضها طبعا. تمام كده؟ ومن خواص اللوج يا شباب قال لك إيه خواص اللوج؟ لو عندك مثلا لوغاريتم إكس الأساس أس بي مثلا، البي يا جماعة ده ينزل هنا كده يعني هتساوي بي لوج إكس. تمام كده؟ فسالب 2 هتيجي هنا يا جماعة، يعني هتساوي 2 سالب 2 معلش لوج 2 أساس 2. طيب يا شباب المقدار ده بيساوي كام؟ المقدار ده كده بيساوي إيه؟ ده بيساوي واحد. واحد ضرب سالب 2 بسالب 2. سؤال 24 بيقول لي هنا يا جماعة solve the equation دهيا معادلة. طبعا ال E اللي هو إيه يا شباب؟ اللي هو أساس اللوغاريتم الطبيعي. تمام كده؟ ال E طبعا عشان أخلص منه إيه العكسية اللي هو إيه؟ العكس اللي هو اللين. فعندي هنا مثلا ال E أس جذر T أخلص من إيه إزاي يا شباب؟ أجيب اللين للطرفين يبقى لين ال E أس جذر T هتساوي اللين برضه يا جماعة الإكس تربيع. تمام كده؟ طيب اللين قلنا عكسية دي يروح مع بعض، يعني من الآخر الجذر دي هتساوي لين إكس تربيع. طب عايز تسيب لوحدها يا شباب أربع الأطراف كلها يا جماعة، ربع هنا وربع هنا. التربيع ده بينزل هنا وبينزل هنا، خلي علمني كمان يعني في لين هنا متربع خلي بالك. لما أجيب يا جماعة جذر تربيعي وأربعه لازم أقول القيمة عندك إيه بقيمة مطلقة، لازم يطلع هنا بالقيمة المطلقة الإكس بقيمة مطلقة أو أعملها كلها مش مشكلة. فعندك التي هنا هتساوي طبعا اللين يا جماعة ده اهو قلنا الإكس
طبعا دي تربيع، اللين تربيع خلي بالك. وهنا ايه كام مطلقة؟ عندك دي أس 4 ليه 2 أس 2 يا جماعة 4. عندك الأس كله هنا 4. وخدنا دلوقتي حاجة من خواص اللين. اللين هي نفسها مين؟ زي اللوج بس في الفرق اللي هو لين للوغاريتم الطبيعي. واضح؟ فنفس خواص مين يا شباب؟ اللوغاريتم بالظبط. لما قلت من شوية إن لوج مثلا هنا ال A وهنا B وهنا X، الإكس ينزل تحت هنا هتساوي X لوج B الأساس A كده يا شباب. فأربعة تنزل يبقى الأربعة لوغاريتم طبعا إكس يا جماعة أهي، وفي عندك تربيع أقدر أخليه تربيع هنا كده. ولا تنسى الإيه؟ لا تنسى القيمة المطلقة وحطها على الإكس، وده حطيناها بره كده برضه مفيش أي مشكلة. صح ولا صح؟ يبقى اختار رقم كام قلنا؟ رقم 4 لين إكس طبعا تربيع. السؤال يا جماعة رقم 25 بيقول لي لو الواي بتساوي اف اكس يبقى النيو جراف حط يا جماعة بره هنا سالب. قال لي بس لما احط سالب هنا بره بتعمل انعكاس حول محور اكس زي ما قلناها في سؤال الدالة الأسية لما كانت الرسمة مرسومة كده يا جماعة. العكسية لما حطينا سالب بقت عاملة كده انعكاس حول محور اكس. طب وزائد 2 تطلع فوق 2، تطلع لك فوق يا جماعة 2 تبقى عاملة كده منظر بقى. تمام كده؟ يعني معناها ايه؟ انعكاس حول واي؟ لا طبعا ما ينفعش انعكاس حول واي، هو انعكاس حول اكس. طبعا عندي استبعد دي واستبعد دي حول اكس. طيب وكمان عندي ازاحة يا جماعة فوق كام ازاحة يمين اللي بره دي دالة بالكامل لفوق، يبقى ابورد كام 2 وكده يا جماعة اختار سي. لما تلاقي الرقم خارج الدالة خالص خارج التأثير. يعني خارج التأثير يعني خارج التربيع، مثلا تلاقي زائد 3 هنا مثلا، أو خارج الجذر يقول لك زائد 1. إذا هو إزاحة فين؟ رأسية فوق وتحت. لكن لو كان تحت التأثير جوه هنا يبقى يمين وشمال يا جماعة عكس الإيه؟ الإشارة. السؤال يا جماعة رقم 26 خلاص قبل نخلص. اف اكس بتساوي 5 زائد اكس، يبقى الدالة يا جماعة جي اكس بتساوي اكس تربيع ناقص 3. عايز التداخل يا جماعة، التداخل أو التحصيل اف تحصيل جي اوف صفر. هنحل من الداخل للخارج. أجيب الأول جي اوف صفر بكام يا جماعة؟ جي اوف صفر أروح للجي أحط اكس مكانها صفر، يبقى صفر ناقص 3 بيساوي سالب 3. أشيل يا جماعة ده كله وأحط مكانه كام؟ مكان كل ده سالب 3. وأحسب اف اوف 3 بكام؟ أحط مكان إكس سالب 3 يا شباب زائد 5 هيديني موجب 2. سؤال 27 سؤال جميل جدا. بيقول لي يا جماعة هنا الإكسبريشن كوزاين تان ماينس 1 إكس بيساوي كام؟ طبعا ده اللي عكسية يا شباب. يعني إيه هي الزاوية اللي تانها بيساوي إكس؟ أنا يا جماعة هفرض مثلث كده، مثلث بسيط، وأفرض إن دي زاوية اسمها سيتا مثلا. التان بتساوي إيه؟ التان بتساوي المقابل على المجاور. طب المقابل عندك بإكس، اعتبر إكس على واحد يا جماعة، يبقى المقابل إكس والمجاور 1. طب حبيت أجيب الوتر من فيثاغورس، الجذر التربيعي وربع ده وربع ده 1 تربيع ب1 زائد الإكس تربيع مع الإكس تربيع. طيب يعني ده كل ده دي يا جماعة هي السيتا. حبيت أجيب كوزين سيتا، كوزين بتساوي إيه؟ بتساوي المجاور على الوتر، يعني 1 على جذر 1 زائد إكس تربيع اللي هو رقم. سؤال 28 the exact value of ln e. قلتها برضه من شوية يا جماعة، برضه السؤال ده مكرر تاني بشكل مختلف. الدالة يا جماعة ضرب الدالة العكسية ليها تدينا إيه؟ 1 زي ما أقول لك بالظبط كده. 2 على 7 ضرب 7 على 2 ده نظير ضرب ده هيدينا 1. طبعا ده راح مع ده وده راح مع ده ب1. بختار يا جماعة الواحد. سؤال 29 بيقول إيه؟ the graph of y equal reflex x يا جماعة. طبعا الأس الواحد دي معناها ريفلكس مش معناها قيمة خالص. طيب obtained يا جماعة بقول لك هنا reflection the graph y equal of x about ايه. يعني بيحصل يا جماعة انعكاس حول ايه. دي كمان أنا شرحتها في البداية لو تتذكر معايا لما عملنا الإحداث ده. قلت لك أي دالة تنعكس حول محور اسمه y بتساوي x كده يا جماعة. ده اسمه y بتساوي x. واضح كده يا شباب. أختار y بتساوي x فين هو.
سؤال يا جماعة 30 والسؤال الأخير بيقول لي هنا the range of the function of x equal 9 ناقص x تربيع. عايز يا جماعة المدى، خلي بالك المجال هيجي بسهولة والمدى برضه سهل إن شاء الله، بس هو طالب هنا المدى. في أكتر من طريقة للحل يا جماعة، أكتر من طريقة. منها مثلا هديك مثال بعد كده تاني، إن أنا أجيب الدالة العكسية وأجيب لها المجال العكسية هو نفس المدى ده اللي. طب العكسية أجيبها إزاي؟ هتخلي دي اللي هي الواي، طبعا دي واي هخليها إكس وخلي دي واي. بحاول يا جماعة أجيب الواي بكام. يلا أربع الطرفين، يبقى الإكس تربيع بتساوي 9 ناقص واي تربيع. عايز واي تربيع لوحدها أجيبها هنا هتبقى بالموجب، وأجيب دي يا جماعة الطرف التاني، يبقى واي تربيع هتساوي 9 ناقص إكس تربيع. واي بس هتساوي إيه؟ الواي بتساوي موجب وسالب الجذر كام يا شباب؟ 9 ناقص إكس تربيع. لو جبت المجال دي يا جماعة هو نفس مدى الدالة الأصلية دي، طبعا دي العكسية يا جماعة، دي اف ماينس 1 اوف اكس. خلاص العكسية مجالها هو نفس مدى مين؟ الأصلية. طب مجالها هجيبه ازاي؟ ما تحت الجذر أكبر من أو يساوي صفر. واضح كده؟ طب أجيب الجذر يا شباب، لو حبيت أحلل دي تبقى 3 ناقص اكس و3 إيه؟ زائد اكس. يا جماعة الجذرين عندك عبارة عن كام؟ الجذرين عبارة عن سالب 3 و3. عندك قاعدة بتقول لك إيه؟ ما بين الجذرين عكس إشارة إكس تربيع. إكس تربيع إشارتها سالب، إذا يا جماعة هنا إيه؟ ما بين الجذرين موجب، يبقى اللي بره الجذرين سالب زي إشارة إكس تربيع. طب هو قال لي يا جماعة الحل عندي يكون خلي بالك موجب. فين الموجب؟ موجود هنا بس الجزء ده كده الموجب، ولكن فين حاجة؟ طبعا ده مجال دالي بس بدون الجذر. طب الجذر يعمل إيه يا جماعة؟ بياخد الشيء الموجب فقط، يعني من أول صفر لتلاتة فقط يا جماعة. رسمة زي دي. طبعا رسمة الدالة دي عاملة ازاي؟ الرسمة على المنظر ده يا شباب، المنظر كده اللي هي الجذر والعكس دي كمان كده، واضح؟ بحيث ده خط تقارب عندي اهون متقربش منه خالص يا شباب، اللي هو مين؟ اللي هو الواي بتساوي عندك أقصى شيء 3. يبقى المدى عندي من الصفر لحد ال3 بس. وقف اختار يا جماعة صفر، هذا اللي ايه؟ مغلقة. والسلام عليكم.